البلاد كاملة تحولت إلى مدينة قديمة، حيث كل شيء بالبخار، سوق كل آلات البخار موجودة، من التران من القطار. كل القطارات شيء غريب، كأننا رجعنا بالتاريخ التالي، جدا جميل. شوفوا هذه الآلة، آلة سبب تقدم الغرب، وتحضروا مدام احنا مازلنا نبحثوا في بول البعير. هذا هو الغرب، الغرب المتقدم المتحضر، يورينا إنجازاته العظيمة اللي غيرت مسار التاريخ، غيرت التاريخ كله. دخلنا في عصر الحضارة والتطور، بلاد تحت مستوى البحر ردوها فوق مستوى البحر، بلداننا فوق مستوى البحر رجعوهمنا تحت مستوى البحر. هاو الفرق من بين الإنسان اللي يفكر واللي يشوف في المستقبل. هذه كل الآلات بالمئات بل بالآلاف، آلات على كل الأنواع التي تسببت في تقدم الغرب وتأخرنا. شوفوا الآلات، هذه كلها آلات، فين نحن وفينهم هما. واحد يشوف هكا وما عايشين واحنا ميتين، نذبحوا في رواحنا، نقتل في رواحنا، هما يغنيهم. الحقيقة شيء حزن. وقت نشوف هذا الشيء حزن، شيء بكي. شوف، فرجوا يا عباد، فرجوا هما فين واحنا فين. هما يعيشوا بتاريخهم ويفتخروا بتاريخهم، واحنا تاريخنا جابنا العار، تاريخنا جابنا العار، تاريخ أسود، تاريخ استسلام، تاريخ خضوع. هما عايشين الحرية، الحرية بأتم معنى الكلمة، واحنا عايشين الاستعباد بأتم معنى الكلمة.
الفرج والحضارة. فينكم يا تبكيو؟ تنتخبوا إسلاميين من بعد مش تقطعوا البحر باش تموتوا، تقتلوا رواحكم باش تجيو لهوني وتشوفوا هالخير. نعم هذا هو الخير. تفرجوا تفرجوا، واحد قد ما يبكي وشوية. فين نحن وفينهم هما؟ هما فهموا حاجة مهمة، اللي ما غير حرية ما نجموش يتقدموا. كيفاش كانت عندهم البيسات؟ واحنا كان عندنا بول البعير، نعملوا معرض تاع بول البعير. شوف فاش كانوا قبل، فاش كانت تعيش وربها. هذه بدي الصخرة. يفتخروا، يفتخروا بحضارتهم، تقدمهم، تكنولوجيتهم، حريتهم، بإنسانيتهم. واحنا باش نفتخروا؟ نجموا تقولوا لي باش نفتخروا؟ ما فماش فرق هوني. ما تنجمش تعرف واحد من اي دين ولا من اي اصل ولا من اي. العباد الكل كيف كيف، العباد الكل متساويين. شوف هذه هولندا، هذه هولندا يا ناس. شوف هيا فينكم، ما كنتش باش تثوروا، ها ما كنتش باش تثوروا، ما كنتش باش تفهموا اللي لازمكم تعيشوا، لازمكم تعيشوا. راي بلدانكم فيها الخير، أجمل المناطق، الشمس ما عندهم شيء هما. شوف شوف كيفاش ردوها، كما قلت لكم تحت مستوى البحر ردوها فوق مستوى البحر. ها وانتم زعيمين تفكروا لي بعد الموت، حسنوا أوضاعكم ساعة قبل الموت،
ولي وعبيد، ولي وبشر قبل كل شيء. أنا نتكلم ما غير حتى خلفية، اللي يجي في مخي نقوله. شوف شوف، هنا العبيد الكل تعيش، فمش فرق، فمش فرق من بين إنسان وإنسان، كلهم بشر، كلهم يقدموا، كلهم يخدموا. لا تحرش لا شيء، ها فمش حجاب بالكل. شفتوا شي واحد تحرش على واحدة؟ ولا واحد كلم واحدة؟ ولا واحد بولد على واحدة؟ شيء ما تشوفوش. علاش؟ خطر عباد فهموا، عباد تقدموا، عباد تطوروا، عباد خدموا خاخهم، عباد احترموا القانون، قانون الوضعي الإنساني اللي ألف مرة خير من قانون الإلهي اللي ما يسويش بسقة. فرجوا هاي، تحبوا بلدكم تولي هكا، ثوروا على الدين، ثوروا على علماء الدين. شوف حتى المعاق يعيش هون، عبيد الكل تعيش، عبيد الكل، فمش فرق. على خاطر هوني حاجة واحدة، حاجة واحدة برك، المقدس هو الإنسان، الإنسان وحده هو المقدس. شوف هذه تقص اللوح، هذه بسكليت. شوفوا يا ناس، شو عملت؟
راكب. ريحة البخار باختو بالفحم. باتوات قديمة عبيت تشرب بير على روحها، تشرب الشراب اللي تحب تشرب، تشرب تشرب على روحك خطر يعرفوا حدودهم، يعرف قديش يشرب ويعرف وقتاش يوقف. يشرب وقت هو يحب يشرب، مش على خاطر شو محلى هذي متاع تطفيد حراير. الآلة اللي بدل التاريخ، هذا اللي بدل التاريخ، مش بول البعير بدل التاريخ. فر فر شوفوا شوفوا العجائب والغرائب، شوف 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 فرجوا ابصقوا على رواحكم، ابصقوا على رواحكم، اضربوا رواحكم بالكف، قولوا هذا الاسلام. مادام ماكمش باش تخليوا الاسلام وتنحيوه، مادام ماكمش باش تتمردوا على الاسلام باش تبقوا ديما متخلفين. شوف كيفاش نتاعك، شوف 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 حضارة، شوف شوف من هوني بدأت الحضارة. ها من هوني بدأت. فرجوا ذا لعبت الكل تضحك، لعبت الكل تلعب، واحنا معقدين هنهار كل ولاهين ببعضنا، كل واحد لاهي بروحه هوني، حتى حد ما يدخل في حد، حتى حد ما رب حد، كل واحد رب روحه. شوف هاو يغنيه، يلا رجعنا للتاريخ.
هنا لعبات تعرض كل واحد ابداعاته الفنيه. شوف هذه كما الامور التقليديه نقولوا احنا تخصنا على السكان. هذا يصنع البلايك، كل واحد شو يصنع. هذا يا خياط تلاحظوا حاجة في الاستعراضات هذه التقليدية ما تلقاش فيها العرب. العرب ما يجيوش هوني، العرب في أوروبا عندهم حاجة أخرى يعملوا فيها في الجوامع، ويلموا في الفلوس ويهزوا فيهم بلدانهم باش يدعموا الإرهاب. هذه هي مهمتهم، هو تدمير الغرب وتدمير بلدانهم، مجعولين غير باش يخربوا هكا هو. غير التخريب. تشوف شو واحد عربي ما تشوفش برش. كتب قديمة. Als ik kom zeven, dan maak jij plezier. Als ik kom zeven, dan maak jij plezier. Als ik kom zeven, dan maak jij plezier.
adelshuis kwam een schip, was die keer iets te vroeg. En vond ik mijn boekie, lag leeg in een hoekie. En jij zat van ouds in de kroeg. Jij keek al glazen verneveld en waardig en schommelde vreemd op je terug. Jij noemde me Henkie, maar ik en Jan Casey. En toen was mijn droom weer al stuk. La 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 la. Als ik op zee was, ging jij aan de drank. Ze braste me spaargeld, dat stond op de bank. Thank you!